السلام عليكم، صباح الخير، صباح الربح، صباح التيسير، صباح الرزق الكثير، صباح الطبيعة الزوينة، صباح الأجواء الغزالة. هذا المكان عزيز عليا أنا، دائما كنصور منه، لحقاش هنا فين كنقعد أنا وكنفطر وكل شيء. وإن شاء الله نتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير. هذه بلايصة كنقعد فيها. واليوم قرب عيد الأضحى المبارك السعيد، بقات يمكن شي شهر على ما أظن، ولا شهر ونهار، المهم ما عليناش. وبلا ما تشريو غبرة كما كيقولوا او البودره ديال البصل والثوم، انا جبت لكم اليوم واحد الطريقة غزاله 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 غزاله. دابا انا ملي كتكون عندي البصله هانتوما كنقبطها هكا، كنلوح مع هاد ورق اليازير وهما الرند عصا موسى ياك، وتنعلقها باش كتبقى عندي زوينة ومزيانه وما كتخسرش، واخا تبقى العام كله. هو شفتوها هي واخا عش من هنا. المهم كتكون البصل ديالنا هادي راه تقريبا راه من ايامات البصله وهي عندي. المهم جبت هاد القبطه هادي بغيت نصايبها قدامكم، وبسم الله على بركة الله نوريكم البداية ديالها اش غادي ندير. ها هي هادي كنبدا نقي فيها، كنغسلها، كنشرحها شرائح هكا، شفتوهم رقاق، شرائح رقاق هما رقيقين، هادو مازال غادي نرققهم بيديا. كنحيدهم داك القليب ديالهم، شفتوهم هاد القليب كنحيدو كنزولو ياك. والبودره اللي كتباع راه نقولها لكم شرح ملح، كيديروها بهاد القشور هادو اللي كنقشرو، هادو كيتغسلوا كيتنشفوا كيداروا في الشمس كيداروا في الفران كيتقلاو وكيدار بهم. ولكن انا نعطيكم الطريقة الحقيقية 100% باش كنصايبوا هاد البصل، وراه كيجي رائع رائع رائع، وبالنسمه واحد النسمه خطيرة والبنه لا تخطر على بالكم، وناجح 100%. في نصف ساعة تقدروا تصايبوا حتى 6 كيلو ولا 7 في نصف ساعة. وبسم الله على بركة الله منين نقشرها نقول لكم اش غندير. شفتوها ها هي البسطه، ها هي نبتي واحد الحصة، ولكن انا كنكثر كندير جوج حزمات ولا ثلاثة باش تبقى ليا ان شاء الله الا بقى العمر، ما بقاش راه تبقى لوليداتنا وليدات وليداتنا صافي. ديك السميده وكما قلنا عصات موسى وهاد عويدات اليازير وداكشي هما كيديروا فيها الملح، انا ما كنملحش ياك. كنبدا نحكها هكا بديك السميده. شفتوها انا شاعله الفران دابا. علاش شاعله الفران؟ باش ملي يسخن نحطها فيه ونطفيه. هذه البداية باش تنشف، لحقاش باقي فيها الماء، شفتوها باقي فيها الماء. ملي كتنشف ليا بدات نحطها مزيان، ملي كتنشف ليا مزيان عاد ديك الساعة كنحمرها، مش عليها الفران ولكن كنقبلها، وكنبدا كنحمر فيها نحمر فيها نحمر فيها حتى تتحمر وتقرمل وتجي على مزويناتها. وملي كنغربلها راه كنحيد هادو حتى هما، ما كنخليهمش. عصات موسى جديدة شفتوها واليازير كنحيدهم. علاش كنحيدهم؟ فهما عطاو بنتهم صافي، عطاو بنتهم، ما غاديش نطحنهم معاها، ما تكونش غالبه البنه ديال اليازير وعصات موسى على البصله. صلاة على النبي. انا غندخلها دابا للفران كما قلت لكم، راه الفران شاعله، غادي نطفيه دابا ونردها حتى تنشف، وديك الساعة راه لك التحمار. من بدات تتحمر ديك شفتوها السميده بدات كتحمر هي شوية، وحيدوها هي بدات كتنشف. دابا ملي نشفات ليا نردها للفران، وغادي كل 10 دقائق ولا 5 دقائق غنحل عليها ونقلبها هكا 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 حتى نشوفها نشفات. دابا ردات المقله وقلاهي بشوي بشوي، بدا يحرك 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 تتجمر نولولا تنشف، وخليها تنشف شوية عاد يعطيها ثاني التحمار. دائما على مراحل، ما ديروش وتحمروها حتى تكحل لكم تولي فيها واحد البنه خايبة. العواد كلهما وحيد ورق موسى اللي درنا، واخا هما كرموا شوية واخا يطحنوا معاهم راه زوينين، ولكن انا كنحيدهم. سمعتوا القرميزه شفتوها. دابا هذه غنغربلها، واللي محروقة بحال هكا نحيدها بحال هذه. هاد العويد دا يكون هي عويد ديال اليازير ولا عويد ديال سميتو، ونطحنها بعد لا نغربلها. وها هي ما قال لا ساعتين لا سخن لا برد لا هبط لا حط، في ظرف نص ساعة تكون عندك واجدة باذن الله. العيد الاضحى ولا رمضان، مناسباتك وكل شيء وشهيواتكم. انا مش الغريبي ها هو جبتو، غنبدا نغربل كاع داكشي اللي ملي ينزل عندي هاد التفتف. كما قلنا هذا راه كنعطيه الحيوانات انا، ولكن غادي نغربلو كله حتى ما يبقى والو، يبقى على بصيلتنا، ونبدا نطحن. غنعاود نغربلو هذيك التغربيله راه كنخليها تما ما كنقيسهاش. اول طحنه هي غنغربلها، شفتوها؟ وداكشي اللي شاط منها تاني غنزيدو على هذا ونمشي. ولكن راه واحد البنه سبحان الله العظيم، ريحتها كتعطي من هنا غزاله. صافي على النبي، هذه هي النتيجة، شفتوها؟ ها هي ديك السميده اللي غربلنا منها، ها هي راه باقا، شفتوها؟ كتكون غليظة هي ومدشه وبصلتنا ها هي كتكون زوينة. هي نتوما الا ما بغيتوش طيبوها قد هكا ردوا ليها البال، معليش انا شوية حمرتها. بغيت تغربلوها بغربله رق من هذا راه تجيكم رقيقه، راه هي معلقه في اي حاجة درتوها كتكفي، لحقاش كتدي لكم مده كثيرة سبحان الله العظيم، كتخرج لكم مقدار داير. وكنجيب قراعي معقمين وكنحطها، وان شاء الله تعجبكم وبالصحه والراحة.